وربع الذهب يكون. يا سعد، يا سعد. ايه شو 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 في؟ دورك هلا، قوم. شو في؟ قوم، دورك دورك هلا، راح عليك. انت في؟ راحت خلص، طلعت برا. انت في؟ ايه دورك اليوم خلص. ما بدي اطلع يعني. ما غنيت. شو ما غنيت؟ ما في MTV يعني بدي اغني على MTV؟ ما راحت عليك اليوم، راحت خلص. هلا بطلع وهي غافة. هلا بنسى لي شي كلمة بقوم بسفنا أسامة، دخيلكم. إيه طب لكن خليك قاعد، غنيت شيء؟ بعد ما غنيت. ما غنيت؟ لا. شو بدك تغني اليوم؟ قاعد عم بحفظ الغنية اللي بدي اقولها. ما حفظتها بعد؟ بلا بس شو قاعد عم تعمل لك؟ ما عم غطي هيك وخفيت. شو عم تعمل لك جمعة؟ عم بحفظ فيها. هيك بتشرب وبتنام، ليه ما حفظت الغنية؟ ما عم شو بدي اعمل لك انا؟ كيف بدي حافظك اياها هلا؟ دخيلك دخيلك. لا كيف بدي حافظك اياها طيب؟ قولي لي قولي قولي لي قولها قولها بقولها وراك. بكتب اسمك يا بلادي على الشمس اللي ما بتغيب. هيدي هي، هيدي هي. وما حافظها؟ وانا صغير بغنيها. وانا صغير جيب بغنيها. مساحتنا بهدلتنا منيح. آية محفظة. يلا ها ها يلا. تاريخ تاركو.